دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا مزيانين وصحتكم مزيانه. مرحبا بكم في فيديو جديده. اليوم جبتكم معايا الاسواق السلام ديال تماره، دايرين فيه des promotions صراحة زوينين، وقلت علاش لا لما نصور لكمش les promotions اللي كاينين. فخليكم معايا ما تمشيو فين. نتمنى ان هذا الفيديو هذا يعجبكم، وقبل ما تبداو خليو لي like الفيديو وبارطاجيو مع اصحابكم. كاينين البنات هاد الفوطات هادو اللي حتى هما دايرين فيهم les promotions، دايرين 14 درهم فاصلة 90. المهم راه هنايا البنات كل حاجة والثمن ديالها، هانتوما كتشوفوا معايا. هنا البنات كاينين هاد les poubelles بحال اللي كتشوفوا لي ما بقاش اصلا فيهم بزاف، كاينين غير هاد ثلاثة دايرين ب 54 درهم فاصلة 95. بنات اكثر بلاصة كتعجبنا هي هادي. المهم هانتوما كاينين هاد lingettes ديال كالان، هذا فيه ثلاثة ب 19 درهم و95. كاينين البنات هاد الشامبون هادو ب 59 درهم، وهاد الشامبون ديال الشعر ديال الوليدات هذا ب 36 درهم البنات. ديري 55 درهم، ولكن تقدري دوشي ديري لهم تغسلي عليه. Les mamans اللي كيبغيو يستعملوا وليداتهم كالان، voilà كنظن انها ناقصه في الثمن على حساب اللي دايرين ليها هنا، دايرة دابا ب 56 درهم فاصلة 95. هانتوما voilà حاولت انني نصور لكم هكا كاع les produits اللي ناقصين. بامبرز دايرة ب 121 درهم فاصلة 50. هانتوما البنات شوفوا، كنحاول نشارك معكم كاع les produits اللي فيهم les promotions هنايا في اسواق السلام ديال تماره، باش هكا الى كنتو تحتاجوا شي حاجة فتقدروا انكم تجيو ان شاء الله وتستافدوا من هاد العروض اللي دايرين. غزالين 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 vraiment. هادشي هذا ديال bébé زوين بزاف. هانتوما البنات كاينين هاد les desserts ب 22 درهم و95. هاد les coussins البنات كيبانو زوينين، كاينين فيهم les couleurs، كاين حتى الزرق حيت انا كيحمقني الزرق، زوين صراحة واعر. هادو 129 درهم فاصلة 90. voilà ها هو الثمن ديالو. شوفوا البنات كاينين هاد les assiettes 13 درهم و95. هاد المقيلات 169 درهم فاصلة 95. المهم هاد la partie هادي ما فيهاش les promotions كاملة، ولكن داكشي زوين. هنا البنات كاين اريال ديال la machine automatique 7 كيلو ونص ب 152 درهم، اللي كانوا دايرين ليه 159 درهم تقريبا 160. هنا البنات الساب حتى هو راه دايرين فيه les promotions، هانتوما 39 درهم اللي كان ب 49.95. كاين الماسك هذا من طبيعة الحال البنات راه كلشي عارف، هذا ديال البنات اللي صابغين شعرهم. كاين الماسك ديالو ب 75.95 درهم اللي كان داير حتى هو ب 90 درهم و50. انا كنحاول نصور لكم les promotions كاملين البنات غير باش تشوفوا. وشجعوني البنات، ما تنساوش ديروا like الفيديو، ما تنساوش ديروا ال partage، تخليو ليا les commentaires الا كان عجبكم بحال هكا نبقى نشارك معكم ان شاء الله. ها انتم البنات هذا انا صراحة عمرني ما جربته، اللي مجرباه تقول لي رايها. شي ريحه زوينة. هذا البنات ديال الماء ديال فيه الماء ديال الروز ونشا. عندي وصفات ديال الروز ونشا كيجيو صراحة مزيانين للشعر. المهم هذا البنات 65 درهم فاصلة 50، فيه 600 ml. كاين Ultra Doux البنات Garnier حتى هو داير 36 درهم فاصلة 95 اللي كان ب 44 درهم فاصلة 95. كاينه البنات حتى هاد ال crème de corps ديال le corps، هذا داير ب 44 درهم فاصلة 95. كاين هذا ديال الرمان حتى هو، هذا بالزيتون، هذا ديال الرمان. كاين ديال الورد، غتكون حتى الريحة فيهم زوينة. ديال البنات المعكيزات دايرين فيهم حتى هما les promotions ديال les cakes. المهم ماما البنات هادو هما الثمن ديالهم، كان ب 15 درهم و95. هانتوما المهم البنات هنايا صافي كنت غادي نصور لكم هنا غير les tisanes. الناس اللي كيبغيو les tisanes صراحة بحال اللي كتعرفوا دائما في اسواق السلام وفي les grandes surfaces دائما كيكونوا، واليوم كانوا ناقصين ليهم في الثمن. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تكونوا كتستمتعوا بالفيديوهات ديالي، وكنتمنى ان القناة ديالي دائما تكون كتعجبكم. bye bye لكم، نتلاقاو في فيديو قريب ان شاء الله، وخليو لي رايكم في les commentaires.